السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم جيت عاوتاني لهاد ال barrage من بعد ما طاحت الشتا وكان فيه الماء، غادي نمشي عاوتاني ندوز فيه هاد العشية هذا. وهذا هو الموتور ديالنا، جبت معايا هاد الكرسي هذا نريح فيه، وجبت هاد الكوكوط ديال القهوة، غندير واحد الدقيقة ديال القهوة ونريح تما شي شوية. واليوم راه كاين الشتا، يمكن كاع ما غاديش تخليني الشتا، ولكن الا جات الشتا غادي ندخل هاد البيت هذا. راه كاين واحد البيت هنا نتخشى فيه تما. حيد الكرسي، الله يا ربي الله. كلشي غادي نجمعو في هاد الكرسي هكا، كلشي غادي نجمعو في هاد الكرسي هذا وغادي نهزو من حتى هذا. المهم هذا مكان. دابا غادي نمشي ندخل ليه ال barrage. المهم دابا هو هذا هو ال barrage، راه نقص فيه الماء، نقص فيه بزاف. الله العظيم الا هرب منه كاع الماء وبواحد السرعة واو واو. وهاد المرة والله العظيم الا هرب منه، راه عمر حتى الفوق. دابا راه ما بقى فيه واحد شوية، الله يغيثنا. هاد ال barrage هذا راه ما عارف كاع شكون اللي كيشرب ليه هاد الماء، واقيلا كاين شي عفريت هنا عطشان. يا ربي السلامة، سبحان الله العظيم. المهم غادي نزيد واحد شوية لهيه، غادي نانستالا تما، غادي نقرب لكم الماء. والله دابا غادي نحط كلشي هنا. والله يا ربي الله، بسم الله يا ربي الله، الله يا ربي الله. المهم بلاتي الحاجة اللي نسيت هي نسيت المعلقة باش ندير هاد القهوة كاع، ولكن معليش غادي نديبانيو. ما كاين غير dépanner مغربي، ما عنده غير dépanner. بالمناسبة اليوم، راه بعدا راه المغرب راه تهنى من واحد من الاعداء ديالو، الرئيس ديال فنزويلا، داروها في الخنشه ما عرف كاع فين رماتو هذيك الميريكان. يا ربي السلامة. وكاينين شي واحدين من المغاربة الله يهديهم، قال لك فينا هو الديمقراطية، فينا هي زعما راه هما كيهضروا بالمعقول. سير اودي تكمش الله يهديك. المغرب كاع عايشين فيه حنا وما فاهمينش. غير جا الدورة مشيتي صافي. هذاك راه سخن ليا راسو بدا كيهضر حتى هو، كيقول لك تقرير المصير ما تقرير المصير. هو المصير ديالو فين مشى، هو غادي يحكمو في نيويورك والله ما عرف فين. المهم غادي نحطو هاد القهوة فوقاش غادي تسخن وفوقاش غادي تطلع الله اعلم. المهم هذا باغي نرجعو للبراج. المهم راه الماء راه كان هنا، شوف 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 فين كنشوف هنا، ها هو الماء فين وصل ليه، راه غير سيمانه ولا كاع ما كاملاش مشى هرب، وكان الماء عند هذيك النخيله اللي مليه. ولكن هاد البراج هذا راه هاد الجبل هذا راه كله محلول. المهم ما كاين مشكل، المهم ندوزو في هاد العشية وصافي. وهذا ما كان. تحياتي لجميع الاصدقاء، تحياتي لواحد الصديق سميتو سعيد ايد، ايه والله ما ايد ابراهيم والله ما عرف. المهم هو من اكادير. تحياتي ليه، تحياتي لك ودي الاخ. تحياتي للصديق رشيد الخفاش الابيض. تحياتي لكم جميعا الدراري كامل اللي كيبانوا معايا في التعاليق. تحياتي لواحد من الحسيمه بان حتى الا باقي معايا في القناه. المهم مرحبا بك يا سيدي، انت من الحسيمه. المهم كاينين بزاف ديال الدراري. المهم شحال من الاخر، المهم اللي باقي الفيديو الاخر عاوتاني اللي حطوا التعليق ديالهم غادي ندير لكم عاوتاني التحيه ديالكم dédicace. تحياتي لواحد حتى هو علي وري، تحياتي لك من هنا لكادير، حتى انت فكادير. وتحياتي المهم غادي نجبد دابا التليفون نشوف كاع الدراري اللي كانوا معايا في الفيديو. دابا القهوه ديالنا هي كطيب، نطلعوا عليها، ولكن العافيه واقيلا ضعيفه، ما عرفت واش من البوطه ولا من الراس. المهم راه شي حاجه، ولكن واخا هكاك غير هاد شويه راه كافيني وافي كاع. غادي نزيد ليها واحد شويه نخليها ونحيدها من تما. المهم هذه هي الاجواء. يا سلام، كيعجبني انني نجيب وحدي بلا ما نعيط على شي واحد في التليفون بقى يجي يعاود ليا القصص ديالو والتخربيق ديالو ورزني انا في الدماغ ديالي هكا، غير انا بوحدي. الله يجعل البركه. وهذا ما كان. كاين عاوتاني الاجواء اللي تكون مع صحابك ولا هادي ما كاين مشكل، ولكن عاوتاني في كل مره تبغي تخرج تعيط لشي واحد. كاين الناس يلا انت كتهرب من وكاين شي واحد غير كيبغي المهم يدرونجيك في عقلك وصافي، بقى يقول غير شي هضره غير باش يبرزك وصافي. هذا مكان. المهم جوا هو هذا، هذه هي البحيره. المهم دابا ما جبتش البريكه معايا، هاد البوطه كتشعل غير بوحدها، فيها البريكه من هنا من الجنب، ولكن دابا غادي نحاول ما امكن نشعل بها العافيه، الله اعلم. المهم واش تقدر تشعل ليها العافيه ولا لا. المهم على حقاش هادشي فازك طاحت عليه الشتا وحاش، يا ربي السلامه. اي هي هي لا لا ماشي هكا، خصني نحيد ليها عليها الكبار هادو ونجبد هاد الصغار هادو حتى نشعل فيهم العافيه. عاد نجيب الاخر هذاك الكبار. واو ماشي صبر بلاتي نحط الكاميرا بلاتي. من الاحسن نخليها هكا. الله يا ربي الله. ايه هادشي فازك مهاش تسبق العملية وتشوف. خصك تخليه واحد المدة هكا حتى ينشف عاد تشعل فيها العافية. محالش واش شعل ليا العافية في هاد العجب هذا. نشوف مع هذا الرقيق هذا. انا ما عرفتش كيف. كيفاش كيديروا لهذوك اللي كيشعلوا لها في الغابة العافية والشتا كطيح، كي كدير ليها الله اعلم. والو ما بغاتش داكشي اللي خاصني ترى درتها له. المهم هذه هي القهوة، غادي نجربوها كي دايرة. كيبان ليا معصره مزيان. المهم غادي نجربوها القهوة. القهوة كيجربوها زعما دوك اللي كيقول لك راه مثقف. انا مثقف ما والو. بسم الله. غير مرة كنبغي نهرب من هنا يوسف. الله، شحال هادي ما شربتهاش، راه ماشي مبلي بلا قهوة ولا بشي حاجة، غير هكاك. يا مرة كتبغي تبدل صافي. ما شربتهاش هادي شي قول شي شهر. الله اعلم. وانا ما كنعرفش نشرب القهوة، راه انا كاينين صحاب هذوك اللي كيدومونديو normal، كتوقع عنده هاد القهوة 4 سوايع ولا 3، هو ما عرف كيفاش لو كان كنغمس فيها غير الخبز نكملها في دقيقة. انا لا، هادشي دابا هادشي راه مشى. هادشي راه مشى فيه، راه مشى تعين. وفحال هادشي والله العظيم الا كيشربوا منه 3 سوايع. الناس اللي كتشرب القهوة قول لي كيفاش كتشربوها، راه ما عنديش شي فكرة كيفاش كتشرب. الله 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 الله، واو. صافي دابا غادي نمشي نرجع في حالي، غادي نجمع هادشي. دابا حان الوقت ديال ديك الفترة فاش كيقول لك هذاك الاستاذ ديال الفرونسي ramassez vos affaires et sortez. دابا صافي غادي نجمع كلشي. الله الله والله العظيم الاجواء هما اللي كيعجبوني سبحان الله العظيم، فاش كتكون بوحدك مع الطبيعة ومع الاجواء.